طبعا. يا راحلين وتاركيني، راحلين وتاركيني، عايش انا لوحدي حزيني، راحلين وتاركيني، يا راحلين وتاركيني، يا راحلين وتاركيني، عايش انا لوحدي حزيني، يا راحلين وتاركيني. يمتى على الله ترجعون وتخلصون من الظنون، يمتى على الله ترجعون وتخلصون من الظنون، ذاب الحجر والله بحنيني، يا راحلين وتاركيني، ذاب الحجر والله بحنيني، يا راحلين وتاركيني، يا راحلين وروح راحة، يا راحلين وتاركيني، انا تعبت كل هالصراحة، يا راحلين وتاركيني، يا راحلين وروح راحة، يا راحلين وتاركيني، انا تعبت كل هالصراحة، يا راحلين وتاركيني. بين الفرح انا وبينك ترى صار لها سنين، بين الفرح انا وبينك ترى صار لها سنين، يا روحك كافي تضيعيني، يا راحلين وتاركيني، يا روحك كافي تضيعيني، راحلين وتاركيني، عايش انا لوحدي حزيني، راحلين وتاركيني. امتى على الله ترجعون وتخلصون من الظنون، يمتى على الله ترجعون وتخلصون من الظنون، ذاب الحجر والله بحنيني، يا راحلين وتاركيني، ذاب الحجر والله بحنيني، يا راحلين وتاركيني. اكو سؤال يريد يسأله محمد حسين عبد الرحيم الحاتم العراقي على أغنية يا راحلين. هو سؤال فني يعني؟ لا، سؤال ملابسي. 6000. باعتباره هو بالمسرح التجاري يعني. اي ادري، يعني هي اغنية لو استعراض قمصان. كم قميص لبست؟ عددهم. كم العدد والالوان؟ والالوان. عشان تباوع على قد العدد اللي لابسه القميص. لا، هذا لونين. لا، مو لونين، لا، لا. بنفسجي شنو؟ مزرعة. وسام طلع مزرعة. اخذ واجد. كم عددهم يعني؟ يمكن خمسة. خمسة. والالوان نفس الالوان؟ نفس الالوان. طلعت يا راحلين يا راحلين ولابسيني.